Hi مرحبا صبايا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ انا هلا هون بمصر الجديدة، نازله اجيب شوكولا لاولادي لبابا نويل وهيك كرمال كريسماس وال Happy New Year وهالشغلات، فقلت اصوركم. وهنروح هلا على جروبي وهورجيكم الشوكولا واشكالها كيف قد ايه حلوة. يعني انا ماشية على الطريق وداخله لجروبي لاجيب شوكولا. بتعرفوا كلكم اكيد متابعين انا هيك مع دادو، كله بيعرف عني انا بحب الشوكولا كتير وبحب النسكافيه كتير، فجاي كرمال ال Happy New Year جاي عند جروبي. لا ايش عم فوت هلا. Okay ادخل، هيني دخلت. هاي هي الشوكولا، شوفوا اشكالها. هيدا سابو بابا نويل، هيدا سابو بابا نويل، وهيدا الجرس. كتير ليكو شو حلو. وهيدا بيت بيوت بابا نويل. شو حلو، شو حلو. شو بدنا نجيب؟ في احجام صغيرة كمان. هاي جوزي، صوت جوزي. ليك هيدا سابول الصغير شو حلو شو مهضوم. في جرس، وفي الجرس. سامعين صوت جوزي معي؟ نشتري الشوكولا كرمال. هاي صوت جوزي ايده. حلو. هاي كمان شو في بعد؟ في الشوزيات الصغيرة. هيدا سابو صغير. كان في ال half shoes ما بعرف، او بوت بابا نويل ما بعرف وينه. بيكون ورا. هيدا البيت البيوت، شو حلو بيت البيوت. هاي shoes. وين؟ هلا بشوفوا. ليكوا شو حلوين، كتير كتير حلوين. هلا انا بورجيكم اياهم وبعدين هورجيكم انا شو اشتريت او شو اخترت، بس بعدني هشوف شو بدي اختار. هي ال half shoes، هي ال half shoes. اعطيني half shoes. ال half shoes كتير حلو، شايفينه؟ جي عبالي اشتريهم كلهم انا، بما اني بحب الشوكولا جي عبالي اشتريهم كلهم. وهيدا حلو، ليكو هيدا، هيدا كتير حلو هيدا. وهيدا البيت بيوت حلو على فكرة، كتير حلوين هول كرمال الكريسماس. انا معودي كل سنة بجيب لاولادي الشوكولا تاعت الكريسماس، هن بيحبوها وهن مثلي بيحبوا الشوكولا وانا كمان. وليكو هالشوكولا. وهون ال half shoes. هي انا عم بورجيكم هيك التشكيلات هون. هيدا جروبي مصر الجديدة. Okay جروبي مصر الجديدة. عجبوا الفيديو واللي بحب الشوكولا، هاي شوكولا مصر الجديدة جروبي، شوكولا مصر الجديدة جروبي. Okay اللي عجبه الشوكولا يعمل لي like ويعمل لي share. انا هيك مع دادو، please like please like. Okay انا عم بورجيكم اياها كيف شكلها حلو، شايفينها؟ هيدا جروبي هون مصر الجديدة. Okay لو عجبكم الفيديو please like و share واشتراك بالقناة. هيني عم بشتري انا، عم بخلص اخترت لاولادي خلص، وبس روح البيت انا هورجيكم شو انا اخترت، بس عم بورجيكم بعد من اول وجديد كيف style هم. Okay وطبعا please اذا عجبكم الفيديو like، اشتراك، تفعيل الجرس وكل شيء. هاي شو هيدا؟ بابا نويل ولا بعدني مختاره شو اخذ، بس هيدا كمان ما بقلبه level، هو ال half shoes. هيدا فانوس. انا كان بدي مثل هيدا البوت بس يكون بقلبه ال level ين، ايه مثل اللي بايدك هيدا بس على الشكل الكبير. Half shoes او بوت هيك بتسموها. هي اختارت تغير لي ال love ات بقلبه، عم بتحط لي اثنين love حمر، شايفينهم؟ مثل ما قلت لكم انا هون هلا بجروبي، وهاي ال demoiselle عم تعمل لي مهضومة كثير وحبيتها. وكمان عم تغير لي ال love ات مع انه ما بيتغيروا، بس هي غيرتهم. هو كان المفروض يكون هيك بقلبه، بس انا اخترت يكون بقلبه اثنين love بدل هيدا، يعني لل half shoes الاكبر. هيكو هي هيدا، اخترت واحد من هيدا، واخترت من هيدا، واخترت من هيدا. هول كلهم انا اخترتهم. اي هول لإلي، هيدا الكبير هيدا لإلي انا عشان عاشقه للشوكولا. please اذا عجبكم الفيديو like، اشتراك، تفعيل الجرس ليوصلكم كل شيء جديد معنا هيك مع دادو. okay، bye bye.